حلقة النهاردة هي أول حلقة من سلسلة حلقات نجاح البيزنس، وهنتكلم فيها عن أول وأهم سبب: السيولة، l'argent، الفلوس. استنوني بعد الفاصل مع يلا بيزنس. يا أهلا بيكم وحلقة جديدة من يلا بيزنس مع أيمن آدم. حلقة النهاردة هي أول حلقة من سلسلة حلقات عن أسباب نجاح البيزنس، وهنتكلم النهاردة عن أهم وأول سبب يضمن نجاح البيزنس: الفلوس. خلينا نبقى صادقين، في أسباب كتيرة ممكن تدفعك وتحركك، زي حبك للنجاح، الالتزام، تخطيط كويس. كل ده حاجات مهمة، ولكن من غير فلوس ومن غير رأس مال تعرف تتحكم فيه وتعرف تمانجه أو تديره كويس، صعب إن أنت تنجح في البيزنس بتاعك. وده اللي خلاني اختار الفلوس أو السيولة إن هي تكون أول سبب من أسباب نجاح البيزنس. وخليني أقول لك وجهة نظري: انت ممكن تكون بنيت عربية كويسة، حطيت فيها موتور قوي، هيكل مصنوع من صلب، ولكن من غير بنزين العربية مش هتتحرك. هو ده نفس السبب اللي بيخلي الفلوس هي أهم سبب من أسباب نجاح البيزنس. زي ما احنا عارفين، احنا عايشين في عالم بيتحكم فيه رأس المال، وزي ما كل الناس بتقول money talks, money runs the world، ودي حقيقة. طيب، لو انت حتى ابتديت برأس مال 100 مليون دولار ولو ما عرفتش تهندل رأس المال ده كويس، ممكن تفشل؟ للأسف ممكن تفشل. طيب، هتسألني ليه؟ طب ما انا عندي رأس مال، ده انا معايا مليون دولار، ازاي هفشل؟ لأن انت مهما كبر رأس مالك هتحتاج ان انت تهندل او تدير رأس المال ده كويس، عشان تدفع الفلوس، تدفع كاش، تدفع نقدي للموردين، الناس اللي بتبعت لك المادة الخام، اصحاب الائتمان، البنوك. لو انت واخد قروض من اي بنك، فالشركه ممكن تفلس النو تايم في زمن قصير قوي، وزمن ما تتخيلوش لو ما قدرتش تعمل جدوله للموارد وتعمل جدوله زمنيه اللي هتدفع فيها للموردين وللبنوك والاصحاب الائتمان زي ما انا ذكرت. فاول نصيحه ممكن اقول لك عليها وتخليها قدامك وانت بتتعامل مع راس المال مهما صغر او كبر حجمه: بلاش تصرف شمال ويمين في اول سنه او اول سنتين. ما يبقاش اولويتك ان انت تضخ فلوس تضخ فلوس تضخ فلوس عشان البيزنس يكبر، لحد ما توصل لمرحله ان انت مش قادر تتحكم في الفلوس دي ومش قادر تعمل جدولة صح للدفع. فهو ده احد الاسباب اللي ممكن يسبب فشل البيزنس بتاعك، ولو تجنبته هيبقى احد الاسباب المهمه اللي تخليك تنجح في البيزنس، وده الهدف من حلقتنا النهارده. فبالتالي مشكله التدفق النقدي ومشكله ان انت تتجنب ان انت تقع في الفخ بتاع المصاريف الزياده في اول سنتين، او المصاريف unnecessarily او الغير ضروريه، مهمه جدا. فالنصيحة التانية ان انت تخلي بالك من قيمة واهمية كل جنيه او كل دولار بتصرفه في اول شهر او في اول سنة او في اول سنتين، وخليك دايما مركز ان انت تصرف على القد، تصرف اللي محتاجه البيزنس فقط لا غير، ما تصرفش زيادة وما تصرفش اقل. وده مش هيجي غير لما تكون فاهم البيزنس اللي انت بتعمله صح. ولو حتى ما عندكش انت القدرة دي ان انت تدير البيزنس، فنصيحتي ليك ان انت ممكن تستعين بخبير في البيزنس يساعدك في المرحله دي، او تستعير بمحاسب عنده خبره يساعدك في المرحله دي ويحاول يظبط الامور الماديه، خصوصا زي ما قلت جدوله الدفع او جدوله المدفوعات اللي انت ليك التزامات بيها في اول سنتين، من ناحيه الموردين ومن ناحيه البنوك ومن ناحيه اي اماكن انت واخد منها قروض. النصيحة الثالثة ان انت حاول دايما تطلب كاش. بمعنى ايه؟ اي عملاء،
اي حد هيدفع لك فلوس حاول تاخد منه كاش وتعمل جدولة زمنية صغيرة لأي مدفوعات جاية لك. يعني لو في حد هيدفع لك على ائتمان حاول تخلي جدول الائتمان ده صغير، ان الدفعات تبقى على مسافات زمنية قصيرة، ما تبقاش على ائتمان او على مسافات زمنية بعيدة، بحيث يبقى عندك دايما في تدفق مالي او في سيولة داخلالك، زي تغطي او تزيد على السيولة اللي خارجة، خصوصا زي ما قلت في اول سنة او في اول سنتين وانت بتأسس البيزنس بتاعك. فعمل دفعات منتظمة، اوكي، للسيولة اللي هتخرج من البيزنس الخاص بيك، مقابلها عمل دفعات على فترات قصيرة لأي فلوس من أي عملاء هتدفع لك في المرحلة دي، ويا ريت يكون الدفع كله بالكاش لو ممكن، عشان يعوض أي سيولة هتخرج من البيزنس الخاص بيك. النصيحة برضو اللي تخلي بالك منها في موضوع السيولة، ان انت دايما تحاول تقلل الانفنتوري او المخزون اللي في الشركة بتاعتك. ما تحاولش ان انت تخزن المنتج بتاعك بشكل كبير او شكل مبالغ فيه والفترات طويلة، فبالتالي اللي يكون في المخزون يكون يغطي اللي هيتباع او يدوب يزيد عليه شيء بسيط. ولكن تخزين البرودكت بتاعك او المنتج بتاعك لفتره كبيره والكميات مبالغ فيها، ده هيخسرك وهيقلل وهيضعف من السيوله اللي موجوده في الشركه، وممكن يسبب لك مشاكل كتيره ماديه اوكي ونقديه، خصوصا زي ما قلت في الفتره الاولى. فدايما خلي المخزون اللي انت هتشتغل عليه يدوب يكفي اللي انت عايز تبيعه او اللي انت هتقدمه للعميل بتاعك، او يزيد عليه شيء بسيط. فدي من اهم النصايح المهمة اللي لازم تخلي بالك منها، واللي هتساعدك في ان انت تتحكم في موضوع السيولة ويكون عندك دايما سيولة موجودة في الشركة. ونصيحة أخيرة، لو أنت عندك السيولة الكافية ولكن ما بتعرفش تتعامل في الموضوع السيولة، أو تمانج أو تدير السيولة أو الدفعات النقدية بشكل كويس، حاول تستعين بحد عنده خبرة في إدارة الشركات، عنده حد عنده خبرة في إدارة الموارد المالية، محاسب او خبير مالي يدير لك الشركه او يدير لك الجزء الخاص بالسيوله والنقد خصوصا في المرحله الاولى، لان ده هيساعدك كتير في نجاح البيزنس بتاعك، وهيساعدك كتير في ان انت تقدر تتعامل وتهندل او تمانج الموضوع السيوله، خصوصا في الفتره الصعبه اللي هي اول سنتين من بدايه البيزنس الخاص بيك. وفي نهاية الحلقة لو عندك أي سؤال أو عندك أي تعليق عن موضوع حلقة النهاردة سيبه في التعليقات تحت الفيديو. كمان افتكر تتابعني على مواقع السوشيال ميديا وتتواصل معايا لو تحب، اللي هتلاقي الروابط بتاعتها تحت الفيديو في الديسكريبشن. وانتظر الحلقة جديدة وموضوع جديد وسبب جديد من أسباب نجاح البيزنس. ويلا بيزنس مع أيمن آدم.